ما بقاش غير ب5 دراهم، ياك اختي؟ هكا كيقول مول ال beignet. اجي اختي خذي غير فابور. اليوم جبت لك وصفه ديال ال beignet اللي غادي تهنيك مع الوليدات. جربي ورد علي الخبر. وكل ما كنحتاجو خميره رفيعة مع كمية الحليب، كنخلطوا الكل مزيان، كنضيفوا زيت نباتيه، زبدة دائبه، السكر، القليل من الملح والقليل من الفانيلا. كناخذوا بيضة مع صفار بيضتين وكنخلطوا الكل مزيان حتى كتجانسنا المكونات. كنضيفوا الكمية المتبقات من الحليب ومباشرة كنضيفوا الدقيق ونخليو العجين ديالنا يتعجن. كناخذوا ال bol، كندهنوه بزيت نباتيه وكنوضعوا فيه العجين ديالنا وكنخليوه يختمر. من بعد ما كيختمر معنا العجين، كنهبطوا منه الهواء وكنبسطوه بالقليل من الدقيق. كناخذوا اطار ولا زلافه ولا اللي توفر عندكم وكنشكلوه على شكل دوائر، مباشرة كنقطعوهم. هنا خديت ال papier cuisson، قطعته على شكل مربعات، صافي، ودرت فيه ال beignet ديالنا وخليتهم يختمروا. من بعد ما كيختمروا، كنكون سخنا الزيت على درجه الحرارة 160، كنقليوهم على الجوانب، وهنا العافية ما تكونش مجهده، تكون متوسطه. بعد ما كنكملوهم كنزينوهم كما بغينا، سواء بالسنيده سواء بال confiture. انا هنا زينتهم بالشوكولاته القابلة للدهن مع السنيده وقدموهم وكيجيو رائعين. وما تنساوش ديروا like الفيديو وتسجلوا الوصفة عندكم.